سلام سلام، معكم يحلى الكلام وعلى النبي عليه الف صلاة والسلام. كيما شفتوا اليوم جبت لكم un gâteau sec مليح القهوة، لاتاي، الكازوز، مليح لكاع المناسبات السعيدة اللي راهي جاية ان شاء الله، ال bac، ال BEM، العراس، القعدات، يجوكم ضياف تحطوه، تروحوا ضياف تدوه معاكم. Il est magnifique، جاي un gâteau sec كيما قلت لكم، mais il est très tendre، très sablé parce qu'on va utiliser une pâte sablée، donc جاي يذوب في الفم. On a utilisé la pâte à tartiner chocolat، donc c'est comme un coulis de chocolat يهبل. Surtout on a utilisé une crème noisette. واش نحكي لكم، نتوما تاكلوا الكاطو وهذيك la crème هذيك تجي تذوب في فمكم، رائع رائع رائع. يلا ما نطولش عليكم، شوفوا الوصفة، المقادير والطريقه، وانا ان شاء الله نتلاقى بكم juste après la vidéo. يلا بسم الله نبداو. واش عندي هنايا؟ هنايا عندي 150 غرام تاع زبده، 150 grammes de beurre، شوفوا راهو ramolli. واش نزيد له؟ نزيد له 3 مغارف نتاع sucre glace هكذا، ماشي معمرين بزاف، تاع sucre glace. دخل bien هذاك sucre glace مع الزبدة هكذا. نزيد un œuf، بسم الله، حبه ولاد الدجاج. نزيد معاها عطر نتاع la vanille، ولا انايا هنايا راح ندير noisette، راح ندير l'arôme تاع la noisette. يلا احبط بلا عقل، ايوه. Fouet هكذا غير بال fouet برك، ما تحقوش batteur. دوكا واش نزيد؟ نزيد مغرفه كبيرة نتاع كاكاو هكذا، parce que les fonds de tarte تاعنا راح نديروهم شوكولا. دوكا واش ندير؟ نبدا ندير la farine حتى تنضم لي la pâte à peu près واحد 200 غرام، يعني à peu près واحد 200 غرام نتاع فرينه. دوك نقعد ندير هكذا la farine حتى تنضم لي la pâte. هاي ليك la pâte اللي تحصلنا عليها، شوفوا une pâte طرية، هاي ليك bien. اذا حبيتو تخلوها تريح خلوها تريح، يعني مليح. واذا تاكلوا خبزكم سخون كيما سهيلة، يلا on va foncer les moules تاعنا tout de suite. هنايا عندي des moules à tarte، هام ليك، شوفوا نتوما les moules اللي يليقوا بكم ديروهم، mais il vaut mieux يكونوا شوية عاليين هكا، des moules شوية عاليين. Alors je prends une boule هكذا à peu près je sais pas 30 غرام، ونبدا je commence à foncer mes moules هكذا. ان شاء الله برك راكم تشوفوا فيا، je les fonce هكا bien. ان شاء الله برك ماكوش غتشوفوا غير في يدي الزايد كامل نحيه، وندير هكذا. شوفوا كي تكون une belle pâte، شوفوا كيفاش طاوعكم les moules تاعكم. اذا يلصقوا ديروا شوية فرينه à peu près comme ça، باك ديروهم شابين ماشي مزعوقين هكا كيما تاوعي، لا لا نسقمهم. علاش هكذا؟ ديروا حاجة شابه، اي والله خاح هكذا، ايوه. ونزيد نكمل حتى ندير كامل les moules تاوعي. ما كاش زيادة نزيد. وين زيادة نقص. Voilà, شوفوا هاني j'ai foncé كامل mes fonds de tarte. هامليك دوكا هنايا واش عندي؟ عندي une pâte à tartiner، عندي شوكولا للطلي، goût تاع noisette اللي كامل الناس يحبوها. دوك واش ندير؟ ندير هكذا شوية في les fonds de tarte تاعي، mais شوية برك، هنا واقيلا بزاف، هكذا غير شوية برك في كامل le fond نتاع la tarte تاعي. Voilà كيما قلت لكم نجو نديرو la crème. هنايا واش عندي؟ عندي 150 غرام نتاع زبدة. واش نزيدو لها 150 غرام تاع الزبدة؟ نزيدو لها كيف كيف 150 غرام نتاع سكر cristallisé ولا سكر ناعم كيما تحبوا. انا je préfère هكذا sucre cristallisé. دوك نديرو بال batteur هكذا حتى يولي لي un mélange ناعم. بسم الله. هكذا واش نزيد؟ نزيد 3 œufs، 3 حبات ولاد الدجاج، بصح نديرها وحده بوحده. Donc ندير une ونخلط، نزيد ندير l'autre et la troisième. بسم الله. سوبر. واش نزيد دوكا؟ نزيد 150 غرام تاع noisettes، noisettes مرحيين محمصين ومرحيين. انا درت بندق، تقدروا ديروا كاوكاو، تقدروا ديروا جوز، تقدروا ديروا لوز، ديروا واش حبيتوا. نزيد معاها 80 غرام نتاع فرينه، 80 غرام de farine. ونزيد معاها مغرفه هكذا ماشي معمره بزاف نتاع كاكاو. Je mélange هكذا bien le tout حتى شوفوا كي نتحصلوا على هاد la crème هادي. نزيد لها شوية نتاع l'arôme de noisette كيف كيف. انا عندي هذا قاصح donc نروح غير بالعقل. L'arôme de noisette. ندير la crème تاعي هذه في une poche à douille هكذا. ودوكا نجي نحط هكذا une petite couche نتاع la crème في les fonds تاعي. نسيي ندير tout autour باش هذاك الشوكولا la pâte à tartiner هذيك ما تخرجليش. ندير هكذا هيدير وحدها. Voilà. هيا finalement ونجي نحط هكذا كيما راكم تشوفوا la crème فوق هذيك الشوكولا la pâte à tartiner اللي درناها. شعلت ال four تاعي على 150 درجه، donc vraiment température ماشي عالية. Donc نديرها ان شاء الله طيب كي طيب نرجع لكم. هامليك les gâteaux تاوعي voilà، شوفوا كيفاش طابو. Maintenant كي يبردوا bien sûr ديموليوهم. Maintenant هنايا شوفوا كيما تحبوا ديروا du chocolat blanc هكذا en zigzag، تحبوا ديروا chocolat au lait ولا noir كانيت هكذا en zigzag، تحبوا ديروا un disque نتاع الشوكولا، vraiment ce que vous voulez. انا ذوقي حبيت ندير du sucre glace، حبيت ندير du sucre glace. تحبوا ديروا une noisette من الفوق، vraiment vraiment comme vous voulez. انايا حبيت نخليها هكذا، بالك ندير une noix، بالك ندير حبه تاع الجوز، mais sinon حبيت ندير له غير du sucre glace. Voilà دوكاتيك نديموليهم كامل. ندير لهم sucre glace ونرجع لكم ان شاء الله. شوفوا انايا حبيت نخليهم هكذا، قلت لكم ندير لها غير شوية sucre glace. راني ندير لهم حبه لوز محمصه هكذا par-dessus، درت شوية chocolat à tartiner، des fois شوية بزاف كيما هادي، mais sinon كيما قلت لكم يعني شبحوها كيما حبيتو. En tous les cas حبيت انا نخليها simple parce que حلاوتها في بساطتها، وحبيت ناكل يعني ما نديرلهاش بزاف شوكولا باش هذيك la crème اللي درناها تاع la noisette نحسلها، وهي اللي الطعم تاعها هو اللي يغلب. Donc voilà، وهكذا نكونوا كملنا الوصفة تاعنا نتاع اليوم. والله صدقوني جا هايل، جا très très bon. كما قلت لكم صالح لكل مكان وكل زمان، القهوة، لاتاي، الكازوز، في المناسبات السعيدة، في الحفلات، في العراس. Très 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 bon. هذاك le sablé نتاع la pâte يجي تفتت في فمكم، هذاك الشوكولا اللي درناه واش نحكي لكم واش نقول لكم، وهذيك la crème حدث ولا حرج، تجي très très tendre، elle fond dans la bouche، il est très très bon. وكما قلت لكم على la décoration، vous le décorez كيما حبيتو. انا حبيت نخليه هكذا simple كيما قلت لكم، حلاوته في بساطته. اذا هذه اول مرة تشوفوني ديروا لي اشتراك في القناة تاعي على اليوتيوب، ولا شفتوا هاد la vidéo ديروا لي plein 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 de j'aime. انا نقول لكم ان شاء الله نتلاقاو dans d'autres recettes، dans d'autres vidéos. نبقيكم بسلامه، نتلاقاو ان شاء الله يا ربي ديما ديما في ساعة الخير.